فوائد الفوليك أسيد. من المعروف فوائده للأجنة في مرحلة التكوين، حيث يقيها من التشوهات الخلقية، لذلك يوصف للنساء الحوامل. لكن قلما يعرف الناس فوائده الأخرى، حيث أنه يقي من الإصابة بأمراض الدم والسكتات الدماغية، كما له فوائد عظيمة في التخلص من التوتر، ويساعد في تكون الدم في الجسم. أيضاً يعد ضرورياً للسيدة التي تقف على قدميها لمدة طويلة، يفيد في الوقاية من الجلطات، كما يمكن الحصول عليه من خلال تناول السبانخ والفاصوليا والكبدة.